مرحبا بكم في فيديو جديدة في مطبخ شاهيناز. لا غوسيت تاع اليوم هي اون تارت باناكوتا. دونك عندي هنا اون بواط دو بوتي بور، هادوك لي بوتي بور كيما شفتو غو كرموس. دونك نطحنهم في الغوبو ولا بالحلال ونزيد لهم 30 غرام مارغرين و 50 غرام شوكولا بلون اللي هي اون كويير سوب معمره ماشي دايبه. قبل ما تذوبوا تعبروا اون كويير سوب تاع مارغرين و 50 غرام à peu près le quart تاع لا طابلت. الوغ علاش درت شوكولا بلون في هذا لو ميلونج؟ كنت نقدر ندير غير لا مارغرين كيما موالف كي نديروا لي ديسير. هنا جي بريفيري ندير شوكولا بلون باسكو غادي ندير اون باناكوتا اي لا باناكوتا في الاول تكون كي الحليب ليكيد. دوكو لو كان ندير هذا لو ميلونج غير بلا مارغرين غادي كاع يتشمخ، وكي يتشمخ يلوغا با دو غو، من بعد ما يجيش شباب. Donc هذاك لو شوكولا بلون كي يبس فوق لو بيسكوي va le protéger و لو فون دو تارت تاعكم يجي كروكون. فوالا دونك نحط هذاك لو ميلونج في لو مول. انا خيرت هذا لو مول، ديروا لو مول اللي يعجبكم ونبدا نسقم فيه كوم سي درت ان فون دو تارت. دونك نسقم لي بوردور يجي فريمون بنين هاد لو فون. en plus il est facile à faire. تقدروا ديروا كريم باتيسير ديروا دي فروي ولا vous n'êtes pas obligé ديروا باناكوتا. هادي غير ليدي و ابري نتوما ديروا واش تبغوا. دونك من بعد نجيب ان ساشي ونعاون روحي باش نزير مليح بيدي هكا، ومن بعد ندير لو فون دو تارت في الفريغو ونخليه à peu près 15-20 minutes le temps اللي نوجد لا باناكوتا. ها ولا شوفوا كيفاش جا. الوغ غادي ندير باناكوتا غو فيك. دونك بالكرموس عندي هنا 3 حبات كرموس، نزيد عليهم شويه ما غير à peu près 2 كويير سوب باش نجم نطحنهم ونميكسيهم. فوالا دونك هاد لا بريباراسيون تاع لو فروي غادي نزيدها في لو ميلونج باناكوتا. دونك باناكوتا معناتها كريم جيليفي. الوغ غادي ندير ميلونج كريم وحليب. عندي 150 ملل حليب، دونك 150 ملل دو لي و 250 ملل دو كريم و 250 ملل كريمه طازجه. تقدروا ديروا 100% كريم بصح الباناكوتا تاعكم تجي بزاف ثقيله. فوالا هكا. ومن بعد نجيب لا كاسرول تاعي وندير 2 à 3 كويير سوب دو سكر كيما تبغوا. 2 c'est suffisant، انا درت 3. après c'est selon votre goût. هي sur toujours 500 ml نديرو 2 و 1 litre نديرو 4. après ça reste c'est des goûts hein. alors غادي ندير غير شويه هذيك لا كريم غير باش ندفيها باش ندوب لا جيلاتين و ان ميم طون باش هذاك السكر يذوب لي. دونك اونتر طون اللي تدفى ندير لا جيلاتين في الماء بارد، لازم الماء يكون غلاسي. عندي هنا غادي ندير à peu près 4 feuilles de gélatine. alors la gélatine كل وحده وشحال elle a un pouvoir gélifiant، كل وحده و لو بوفوار تاعها gélifiant. انا جو كونساي كي تشرو اون جيلاتين ولا اون مارك دو جيلاتين سيوها. كيفاش تسيوها؟ ديروا 100 ملل تاع ماء وذوبوا وحده جيلاتين في الماء بارد، ومن بعد ذوبوها في هذاك الماء حامي 100 ملل وديروها في الفريغو وخلوها تجمد. كي يفوتوا ربع سوايع عليها شوفوا اسكو هذيك لا جيلاتين تاعكم تحكم بيان ولا با اسي. دونك هي جينيرالمون لي نورم تاع لا جيلاتين سي اون فوي في 100 ملل، بصح بارفو طيحوا في دي جيلاتين اللي بزاف جيليفيونت جونغ ما لازملهاش 100 ملل، لازم لها 150 200 ملل. و بارفو لو كونترير طيحوا في دي جيلاتين ما يحكموش كاع. دونك انا بيرسونيلمون بارفو نستعمل لا مارك فايني
دونك فاينيل تجيني نيشان في 100 مليلتر ندير وحده. مي بارفوا جو طومب سور دي مارك هكا نلقاهم ما نعرفهمش، دونك لازم نسيهم قبل ما نستعملهم. دونك انا هنا استعملت 4 اوراقي، 4 اوراقي باسكو نديرها 400 مليلتر. دونك نديرهم في الماء بارد ابوبري 5 مينوت هكا باش يطراو، ومن بعد نعصرهم مليح من هذاك الماء ونديرهم في هذاك لو ميلونج اللي دفيته. الوغ فيت اتونسيون هذاك لو ميلونج ما لازمش يكون حامي، لازم يكون غير دافي سينو لا جيلاتين تخسر. دونك شوفوا غير نحطه يذوب سي بون. ومن بعد نزيدو هذاك لو ميلونج لي اي كريم اللي بقى، وهذاك لو فروي اللي طحنته. وهنا غادي ندير كالكو غوت دو كولورون غير باش لو ميلونج يجيني شويه غوزي، يعني باغيته يجي غوز بال هكا. فوالا ومن بعد نصفيها باسكو الكرموس فيه هذوك لي بيتيت غران، تبغوا خلوهم سي تافو دو فوار. دونك انا صفيت ليجيرمون صدير معليش يقعدوا كالكو زون، المهم لا غروند ماجوريتي تنقلع. فوالا دونك سي بون، لا كريم تاعنا راهي واجده. نجبدو لو فون دو طارت تاعنا اللي درناه من الفريغو. فوالا هكا ونعمرو لا طارت. يبقى لكم شويه ابوبري قد ميم با نص كاس غير شويه. دونك هكا وندخلوها في الفريغو ونخلوها مينيموم 4 سوايع مينيموم. دونك هنا كيفاش انا خليتها 6 سوايع، كيفاش 6 سوايع ها هي لا واجده سي بون. دونك شفتوا بلي نقلعت فاسيلمون من المول. تبغوا ديروا في لو فون تاع المول بابي فيلم نديرو. دونك هنا غادي نحكم دي طرونش تاع كرموس، ما حبه كرموس قسمتها على 4 ودرت لها شويه لا جولي من الفوق باش ما تكحالش وما تخسرش وتجي بريونط، ونبقى نذوق هكا. دونك لا ديكو كل واحد يدير كيما يبغي. دونك انا جي شوازي هاد لا ديكو. دونك هكا ودرت من الفوق خليت حبه ان بيسكوي واحد ان بوتي بور غادي نقصه نديره من الفوق. دونك في الديبي كي طحنت خليت حبه. فوالا ودرت كلكو بيرل، هادو سي دي بيرل دو شوكولا، شوكولا بلون، شوكولا نوار، شوكولا اولي. دونك افو دو فوار كل واحد يديكور كيما يبغي. فوالا دونك لحقنا لا فان تاع هاد لا فيديو. ان شاء الله تكون عجبتكم هاد لا روسيت، ونتلاقاو في فيديو جديده في روسيت جديده. باي باي.